مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من حصة Toutes Options. تشاهدون هذا الأسبوع في حصة Toutes Options. الحاجة اللي خلتني مخلوع في هذا الملتقى ديال مقرس هاد le Renault Trafic، هذا climatiseur normalement. مع اني جيت بسيارة جولف quatre بسيطة جدا، تحديت الصعاب، مع اني كنت جايب وفد 69 شخص كانوا في الجزائر. كل هذا واكثر تشاهدونه سهره السبت.